agenda présidentiel تبون face à ses priorités. J'aime bien envie de décaler celui-là. Possible ça. Azul Flawan, salam alaikum, bonjour à tous. J'espère que vous allez bien. Jamais elle s'est révélée تشبعات. Oui, par solidarité طباث. Tu parles par solidarité طباث. ما ثوالي رافيش تبين سن نثنينا ما يني سوليداريزنا سيرتان مومون. أبدا نظر في لي ديكلاراسيون ديني سلافانيا دنو غال في اللاسنت في الماتش وزكا في البرونوستيك نون اي الماتش وزكا لو كلاسيكو قال لا جاسكا لا كدير مولوديه تشو ثلاثه صابوني ما تلايكين غير لا شين دوس لاكتواليتي قبل باسكو يظلي فغند لي دات البروشان ماتش لا جاسكا يلعب 5 مارس بروشان تلعب كونتر المديه ذا غيني دي فار لامبورطونس ان الماتش غيني كونتر مولوديه سمانه يجي لاكود وقبل الماتش نين المديه ما نولي المديه الكلاسمون ينس تانو كساون المديه ماشي وكسالي ثلاثه تانو كساون خسر ان ماتش سور لي 11 ديرني ماتش يونا الماتش خسر الدرني ماتش كونتر بارادو دونك اسكو كتمنا راه دون اون موفيز باس اند تصوبن فو ان بروفيتي مثلا ايماجيني ثلاجي اسكات داوي سكور بوزيتيف دي لمسيا سوا ربحنا مينيموم داوي نيل ماذا ربح دابا تربح المديا سا رولونس ديريكتومون لا كورس لو فيريتابل بوديوم كي لا بروميير لا دوزيام بلاص وي شامبيون يجينا تالمون دي زيكيب سعود انتوك دي باساج افيد سعود انتوك دي باساج افيد ابري ساعتوك لو ميم نيفو دونك فون بروفيتي الا قد بروفيتي دوك لي سيتوياسيون عليك ديالين الا قد بروفيتي دوك لي سيتوياسيون عليك ديالين دي شامبيونات سوا تربح لي بتيت نادي قد تربح لي ماتش ولاش بتيت ولاش غراند ايكيب الا قد تربح لي ماتش دي فو افوار ماكسيموم دو بوين مد لا ليغ سور السيتي نس في لي جوار يروح لنا الليتيج على لا كوميسيون دو ليتيج وتوا خلصنا بور لو مومون لا ليغ خدمت دان كومونيكي داز ناد بلي تراجعوا توجور لي دروا تيلي لو ان تي في 2018 2019 زعما غادي نعمل لي دروا تيلي 2017 2018 تراجعوا داكشي اللي درنا كي باش خلصان لي جوار كاينين كدير لا كيستيون يسوهم وتبوزياتي ماني وزران باللي لو ان تي في وتخلي صارا وتخلي صارا تراجعوا لو ان تي في تخلص وتخلي صارا ما تخلص انا دو كلوب نزرعكم ماشي دونك وتخلي صارا اكوا سا سير تعاود الزنزد لي ضروا باسكو لو ان تي في شعيديون لا فوتو سور لي ريزو سوسيو نو فات داير لو ان تي في تياكني سي سا سيكسبليك كوم وي سا سيكسبليك ونو فهم راه لا فوتو ياكي سفهم حتى ثروه يوسف فوالا ماكش بدا انت كتنهضر في لا كوري دو نور راني يهضر غالد يهضر في الماتش كيني وينادي يوصل لا ديكلاراسيون كي لا بلو لوجيك ونناتيد نظريتيد ça reste un match de football qu'on doit préparer comme un match de football et surtout le jouer, essayer d'abord et avant tout de jouer notre jeu. Faut pas que l'enjeu prenne le pas sur le jeu et qu'on ait peur de jouer ce match. Au contraire, je pense que c'est avant tout l'équipe du Mouloudia qui a la pression, puisqu'ils sont sur 6 matchs sans victoire. Donc ils ont une grosse pression sur eux, donc il faudra qu'on profite de ça. On a la qualification et puis en championnat on était sur 2 victoires d'affilée. Mais bon, après chaque match a sa vérité, donc ça ne veut rien dire, mais bon on va essayer de continuer sur cette dynamique et surtout ce que je souhaite c'est que les joueurs jouent leur jeu et imposent leur football. Donc مالا نوري لا ديناميك دي دو كلوب نوري لا ديناميك لا جياسكا نوري لا ديناميك المولوديه نهضرد وقبل الماتش كيني وقبل ميم الستاد ماليان نهضرد في الماتش كيني مولوديه جاسكا الكلاسيكو كيني غاونيد الماتش كيني وزميرا كوز نهضر في الاسئله ما يبغض باسكو الا كان نرجو قبل لا ديناميك دي دو زيكيب ما نوري لا ديناميك المولوديه قوما تربح لا ليغ دي شامبيون ثقوما تربح دي شامبيونا اي بير ثقوما تبروبوزي اللعب سيتادير ولاش لي ريزولطا ولاش لو جو اثني لي بدل لونطرينور اثني ان بتي بو شامبولي لي جوار لي سون با او غروند فورم بارل دو فيريوي ماشي فيريوي ني ديبي دو سيزون ماشي لا ديفونس ني ديبي دو سيزون ماشي لي دونك سي با كو ليكيب اون فورم مي دان اوت كوتي لا جي اس كاي قاعد دون تري موفيس بيريود بدل لونطرينور جديد دو كالكو ديفيت كي قرحت مليح ابري لو جو ماشي زوين مي الجو يتاميليوري تافونسي ابو سند لي ريزولطا با لا كاليفيكاسيون على لي بول دونك il y a deux dynamiques يوث ستشادي تاكي جاسكا تاكي ستشادي ولا ديت صوبو
مد ما كنقول فريز داك الشيء داك الحوض تصوبو كشيني تشالي فوالا سي صا تاكيني دونك الماتش كايني اللي تولعب دون لا تيت اللي تولعب بسيكولوجيكمون مليح خاطر سور لو تيران با اون غرود ديفيرونس مي لافونتاج بسيكولوجيك يسعى مليح لامبورطونس نولات نهضرت في السيد لي لا فيديو ني كضرني نهضرت في السن ديال لي اي لا سوندون بسيكولوجيك يسعى مليح المانا ذي شامبيونا ذي الماتش كي كلاسيكو ياكيني هنا ما نهضر في كلاسيكو مولوديا جياسكا هيستوريكمون لا جياسكا يسعى لافونتاج في المولوديا 36 فيكتوار كومباري بارابور 32 فيكتوار مولوديا اي ليستوار ريسونت كان سكواسنا كينغورا صافي 5 ماتش وثر في حاله مولوديه من زمان نحسب الماتش اللي نخدم يحملاوي كونتر مولوديه لا كوب دالجيري سي اون فيكتوار اللي ستاتيكو تحسبنا لا فيكتوار ان نول بار بينالتي حسبت ستا ماتش نول صافي 4 فيكتوار كونتر ان ماتش نول دونك مولوديه دوبي لا سيزون 2017 2018 وثر في حاله لا جياسكا شحال المانا دوميسيل اكستيريوري ايمان رنو هو شغل كيني ولاش لي سيبورتور الماتش كي لي رولونسي ونسالم كان دخل الستاد لي جوار تبروبوزين ان بو سبيكتاكل نوليا بالون ماشي انا نرجو ان ماتش كوم سيلوي لا كي لو ميور ماتش لا ميور ريفاليتي ياك دي شامبيونا غير مولوديه لك ولا جياسكا السلام نولي كيلك شوز دو بيان ويرون كيني بيرسونيلمون سي لون دي رار فواوك ان دات شكرا في لي جوار لا جياسكا بلي فون بروبوزي كيلك شوز باسكو نتوالي بلي بروبوز كيلك شوز ولافان يقراك نكوني اوني اوبليجي نلعب لافنا قنلعب لافنا ابري نلعب لافنا مكان نلعب لافنا ماشي نلعب لافنا كنتي لا فيلود نا اديك شما ديال طاكي دي يجي لي زيسباس نا مولوديا دو ماس مي نخدم ان كونتر مولوديا اون في ان ماتش نيل بيت ويدي شفاني بلو نوفمبر نخدم ماتش نيل بيت باسكو نجد دي زيسباس فيري ويغ ماركا ناسني نجد دي زيسباس تيريبل مولوديا ثلاثه ابري بينالتي دونك سي ان ماتش سي ان ماتش اثنرجو مليح وثنوالي فوالا برونوستيك نون مولوديا جاسكا نخدم دا سونداج زعما ما تروحهم غورس ودي بغا الماتش نيل ديك الماتش نيل نهضر في الماتش كي لافون ماتش لو ماتش ما نزمر بثر ما بغا ما توالي من الماتش لا شينا قلنا اني ما عرفتي دير انت كدير لي كومونتير وقبل تشوغ الا قبل غادو غالا في وثر حاجه اني تيديون قبل الماتش ني ستاد ماليا اني كاسكو ما دا لي بول ولا فري بريمير نوفمبر لا كوب دو لا كافا غيني لي سوجي غيني سي لا بريس يخدم من الشغل كي وانا روماركي توجور هكا لا جياسكا تشغل دو ولا غيني ما نلعب في كومبيتيسيون افريكان ما نلعب ميم كوب دالجيري تشفهم كوب دالجيري لا مولوديا جياسكا نهار حملاوي وهنا نلعب في بريمير نوفمبر نكون فهم غير ميك ديسيدين دومولوغين ستاد سمانه كي ابي قبل عاودنا دومولوغين سمانه ديسيدون ابري سمان بريمير نوفمبر اليندي سيتي لا ميم هيستوار لا كود لا ليغ دي شامبيون ونلعب لا ليغ دي شامبيون دي بريمير نوفمبر وسكواساكيني لا كوب لا كافا تنلعب في بريمير نوفمبر دونك با اوكي بروبليم نمشي نلعب لي تور كاليفيكاسيون بريمير نوفمبر مان لي بول ونلعب رايار تما ستاد كيني لا بوفي اكويير لا كوب لا كاف سمانه دن et mars il peut pas l'accueillir non la Guinée ouais c'est des sujets différents toujours de la presse c'est des sujets qui alimentent la presse qui alimentent les médias بغي يخدم la presse en réalité ثورة قرناش ولاشي لا يزمر ما كان والو لا جاس كتلعب في بريمير نوفمبر لا كوب دو لا كاف et c'est impossible même ما نخمم même si c'est زعما راح نلعب في 5 جويي ça peut pas se faire le 5 juillet اثن ارذاقيني لي ماتش ندير الاستاد الحضره ندير الاستاد نرويبا نتراجو توجور هذه لي استاد نرويبا تولعب عندك خلا لي ماتش نتراجو دي انتيك بوكو دو استاد ديال الجي مي 5 juillet لي توجور ساتوري سي لي ماتش دونك لا جاس كتلعب في 1 نوفمبر لو بريمير ماتش ينس ذاقيني ديجا دوميسيل كونتر كوتون سبور القطن الكاميروني تلعب ذاقيني بريمير نوفمبر دونك ذاقيني سي دي بوليميك كي نسيرف ريان دو تو و نتراجو توجور اذكر ذكرى موفمون سور لي فيريتابل كومبا لا فيريتابل لوتي لا قتنا ويا كوني سي لو نوفو ستاد غيني ثورا الى غدينين ناس كريالمون هذه لي ستاد كي مو يتشيلي غادي فين يتشيلي ستاد كي ولا مكان نخدم باسكو
نوفو ستاد دوبي 19 تهضر في لاس 40 قرني دكرا هضر في نوفو ستاد نهضر في لاس 13 قريبا 39 سنين نهضر داين نهضر وكاين هاد السنن وكاين هاد خدمن ولا شي يقارن ولا شي ديغيمن يا ريان دو تو دونك وكيد الشغل الانسان سي ديسيدي ماشي نكون انا ديسيدي سي دو ديسيدي باسكو لا جياسكا ان كلوب دو سيت انفيرغول لا دو سو بوا لا إلا قد يسعو ستاد النمينة قد يسعو ستاد دينس قد يسعو ستاد دينس بور سيبفينير سي بروبر بوزوان هادي يسكشم يدري من صلا بياتري يخدم من بوتيك كلوب داخل يخدم ميوزي يخدم ستان كلوب ستان غران كلوب فريق ماجي با نيمبورت كيل ايكيب يقا ستاد دينس يلو فو تقيد لا فيريتابل لوت لي سيبورتور ماشي نطلب من الوزير يتدخل باش ينحينا هذاك شو كاين هذاك شي سيبورتر شوف هذا ليكيبيك خاصو هذا الصاد العالي تقيموا تفرجوا تستمتعوا تعبي من نوفمبر تفضل ديالي فليكسور واش هو كولونطا داكينا خاطي فو تقرا فيريتابل لوت تقي لا فيريتابل لوت مي بون ما كان والو اللي تشي كيفارا ممكن اللي تشي كيفارا بلا لي فوتو بروفيل تشي كيفارا سدفير شغل دفير وليدو تشي كيفارا مي فارا يزكي فارا ماشي تشي كيفارا يزكي فارا نكاو عندنا قيم ديال هنا.